مرحبا والسلام الله عليكم. غنحاولوا على انه نديروا شوية السرعة في هذا الفيديو باش ما يكونش طويل، وغتكون فيه واحد التوقع اللي مجاني ديال هذا النهار هذا اللي حاولوا يلعبوه معنا الاخوان. فمرحبا. كيف ما كيعرف الجميع باننا مقبلون على بطولات او بطولات، نعم، بالنسبة للمنتخبات لا الافريقية ولا الدول الامريكا الجنوبية ولا ايضا الاوروبية. اذا هنالك مباريات اللي déjà عارفين باننا كنعرفوا كيفاش نخدموا عليهم، كنحللوهم تحليل 100% مضمون فيه الربح. هادشي راه معروف علينا كيف ديما. بالنسبة للبارح او هاد الايام راه ولو المباريات قليله الا والربح كاين الاخوان، الا ورانا كنربحوا توقعات كل نهار. كيف ما كتشوفوا معايا كنصور لكم شي حاجة اللي بالدليل. بالنسبة لهاد الورقة هادي، هاد l'étiquette فيها جوج المباريات لعب فيهم كلا الفريقان يسجل goal goal. بالنسبة لهاد التوقعات اخواني فهي كالتالي: المباراة الأولى من الدوري الشيلي والمباراة الثانية من الدوري البرازيلي، لعبت على الورق كيف ما شفتوها قبل في الفيديو، وكيف ما كتشوفوا معايا هي التوقعات ديالنا ناجحة. بالنسبة للمباراة راه هي هذه كانت ملعوبة في أواخر الليل. بالنسبة للمباراة الورقة أو l'étiquette القنبلة هذا اليوم فهي كالتالي الإخوان: من الدوري الأرجنتيني X، مباراة واحدة لعب فيها تعادل كيف ما كتشوفوا معايا او ضد او coté اللي واصل ل2.55. هاد الشيء الاخوان كيف ما كتشوفوا معايا في ظل انه المباريات صعيبة وقليله، قليل اللي يقدر يجيب منها الارباح، mais حتى شي حاجة ما كتخفى علينا. بالنسبة للمجموعة ديالنا، مجموعة VIP روكي، ما عندك مناش تخاف، الربح كاين مضمون. ما كنقولش لك ما كايناش الخسارة بالمرة، كيجي واحد النهار اللي غنخسرو فيه، mais كنقول لك كيجي واحد النهار اللي غنخسرو فيه لانه راه ماشي الربح على طول الشهر، نقدروا نربحو نقدروا نخسرو، mais الارباح اكثر من الخسارة. هادشي اللي كاين. الارباح كيف ما قلت لكم الاخوان اكثر من الخسارة. بحال مثلا الا خسرنا اليوم ورقة راه غادي نضاعفوها بواحد 10 المرات ولا 11 مرة ديال الارباح، يعني كل خسارة الا وكتعاود تنوض واحد شوية. هادشي كنبغيو نقولوا شي حاجة اللي واقعية وشي حاجة اللي كاينه. بالنسبة لهذه الاخوان كيف ما كتشوفوا معايا بارطاجيناها في المجموعة ديالنا VIP روكي. الموريقه ديالنا او المباريات كالتالي: سلا انتهت المباراة ب1-1، لعبت على الورق او ضد او coté 2.55، ناجحة الاخوان ديالي. فهادشي اللي كاين. غنحاول على انه نعطيكم واحد المباراة اللي ملعوبه اليوم مجانية، حاولوا على انكم تلعبوا عليها. فننتقل للمباراة. اذا اخواني هذه واحدة من المباريات التي سوف تنطلق هذا اليوم، هذه المباراة اللي هي من كأس الاتحاد الانجليزي كيف ما كتشوفوا معايا، مباراة اللي كنتوقعوا انه غادي يكونوا فيها اهداف، يعني اللي غادي نلعبوا فيها وهو plus. نحاولوا نمشوا لشي بلاصة اللي غتبان فيها، يعني plus كيف ما كتشوفوا معايا 2.5، يعني 3 اهداف او اكثر في هذه المباراة كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبة لهذه المباراة الاخوان مقدمه من مجموعتنا لكم، ستلعب بتسجيل 3 اهداف او اكثر plus 2.5. ما تنسوش اي واحد بغى يدخل معنا راه ال numéro في المنشورات اللي قبل، يعني 066 54 59 07، تواصل معايا عبر الواتساب. مرحبا بالاخوان. بالنسبة اللي بقى متبع المعلومات ديالنا راه غنخلي لكم رابط ديال التليجرام في صندوق الوصف، مرحبا بكم حتى هو فيه، يعني راه كنبارطاجو فيه قليل بتوقعات مجانية، واكثريه كنبارطاجو فيه الارباح ديالنا باش انه يكونوا الاخوان متاكدين معنا وعارفين مع من غادي يدخلوا ومع من غادي يلعبوا. كنأكدها ونعاود نأكدها، كنلعبوا لعب اللي ساهل، coté اللي زوين وقليل كيدوبل لينا الفلوس. اي واحد نصيحة، اي واحد كيقول لكم عندي les scores ولا كيلعب première mi-temps و deuxième mi-temps، يعني X لاس X dos، وتيقول لك راه عندي ال fixe وعندي المضمون، ما تلعبش معاه. هذاك الشيء راه ما كاينش فيه المضمون وما كايناش فيه شي حاجة logique صحيحه. لعب ساهل، لعب غير راسك، ما تدخل لا معايا ولا مع حتى واحد. لعب جوج الماتشات يكونوا زوينين، خدم عليهم من ال programme كامل. ما عندكش المشكل على انه الوقت يكون مفروق ما بيناتهم. ما تمشيش بالضرورة، ما خاصكش تكون بالضرورة على انه تلعب مباراة في توقيت واحد. الا لعبتهم في توقيت واحد غتخسرهم، غادي تحرق، غتعاود تلعب. مثلا غتلعب مع 11 غتخسر، غتلعب مع 12 غتخسر، مع 12 غتلعب مع 1، يعني كتلقى راسك خاسر واحد العدد اللي كبير ديال الفلوس. حاول على انه تفرق les matchs. مثلا لعب ماتش يبدا مع 5، او ماتش او مباراة تبدا مع 9، يعني كتفرقهم، تيكون le côté زوين، كتربح، ما غاديش تضيع، وغتبقى غادي معاها بحال ما هكا وحده وحده. كون على يقين انه غادي تربح ان شاء الله. هاد الطريقة هذه لو بغيتي تلعبها بدون مجهود، بدون ما تقلب على المباريات، راه كاينه مجموعة تسمى بالمجموعات ال VIP روكي. كيف ما كتشوفوا كنبارطاجو فيها وريقات او توقعات كل نهار. دخل معنا اشتراك شهري، راه هنا قادر على انه تهز وريقه ديالك وتلعبها بسهولة وباريحيه. ما نطولش على الاخوان، كيف ما قلت لكم قبل نخليكم تلعبوا لي.